الله معكم أحبائي. ماذا لو فشل التفاوض وقرر ترامب اللعب بأخطر أوراقه؟ هل نحن أمام نهاية الأزمة أم بداية حرب لا يمكن إيقافها؟ في الأيام الماضية كان كل شيء يبدو هادئا، مفاوضات غير مباشرة عبر وسطاء، الأسواق بدأت ترتاح، لكن فجأة كل شيء انهار. إيران انسحبت، لم تعد تريد المشاركة، والحرس الثوري يتحرك، والمشهد يتغير بالكامل، وانتقل الأمر إلى يد دونالد ترامب. ما حدث لم يكن صدفة فيما يتعلق بانسحاب إيران، فالحرس الثوري الإيراني لم يكن راضيا، والسبب أن الرواية الأمريكية بدأت تسيطر. إيران ضعيفة، إيران تريد التفاوض، وإيران تحت الضغط، وهذا بالنسبة لطهران خطير جدا. لذلك قررت الرد بطريقة مختلفة. بدل التفاوض استعراض قوة. خرجت منصات صواريخ في الشوارع أمام الجماهير التي تهتف دعما لإيران، والرسالة كانت واضحة من إيران: نحن لم نطلب التهدئة ولسنا تحت الضغط. أما في واشنطن فكان هناك ضغط كبير، ودونالد ترامب لم يكن على ما يبدو يتوقع هذا التحول. فالإدارة الأمريكية كانت تعتقد أن إيران في موقف ضعيف، لكن التقارير الاستخباراتية قالت العكس. إيران ما زالت تملك قدرات عسكرية قوية، والمخزون الصاروخي لم ينتهي، والضربات لم تحقق الهدف الكامل. وهنا بدأ القلق الحقيقي. أقوى ورقة في يد ترامب الآن هي منع إيران من بيع النفط. هذا يعني ضرب الاقتصاد، تقليل الموارد، وزيادة الضغط الداخلي. لكن المشكلة إيران يمكنها الصمود لأسابيع وربما أكثر، لكن الخطر الحقيقي ليس على إيران فقط، بل على العالم كله. أي اضطراب في النفط يعني أزمة طاقة عالمية، ونشاهدها اليوم فيما يتعلق بأمر بسيط، مثلا وقود الطائرات أو غيرها من الأمور. إضافة لذلك الخيار الأخطر يبقى موضوع ضرب البنية التحتية، حيث لا يزال خيارا متاحا وجرى التلويح به، وبالتالي هذا قد يشل إيران بالكامل. لكن النتيجة كما قلنا سابقا ستكون كارثية. فإيران سبق وقالت وحذرت: كل ضربة في إيران في هذه القطاعات سيقابلها ضربات في قطاعات أخرى مماثلة في المنطقة، في غرب آسيا وربما خارج غرب آسيا. وبالتالي نحن أمام ضغط كبير جدا، يعني تركيزه الأكبر في الشرق الأوسط، في غرب آسيا، وهناك ضغط أكبر على الدول التي تستورد النفط والغاز من هذه المنطقة. أما إحدى الأوراق الأخيرة المتبقية للولايات المتحدة الأمريكية فهي إما السيطرة على الموانئ ومنع إيران فعليا من التجارة، وهذا ما قد يشعل حربا بحرية، وما نراه اليوم من ضربات مباشرة وتحذيرات طوال الوقت كانت قد حصلت في الفترة الماضية لأي سفن كانت تحاول اختراق مضيق هرمز. وبالتالي يركزون كثيرا الإيرانيون على استمرار إغلاق هذا المضيق، ويحاولون في نفس الوقت تأمين سفنهم التي تخرج أو تدخل إلى هذه الموانئ لاستمرار الحركة التجارية قدر الإمكان للحفاظ على الاقتصاد الإيراني. وربما قد يكون هناك خيار ثاني، وهو إشراك دول الخليج ومحاولة جعل دول الخليج الصراع قد يحول أزمة إلى حرب إقليمية أكبر، وقد تمتد إلى دول أكثر وتبدأ لعب أوراق أكثر. وربما محاولة فتح مضيق هرمز بالقوة عبر إرسال مزيد من السفن إلى المنطقة، وهو ما يجري ملاحظته من أماكن أخرى في العالم. بعض السفن تتجه إلى المنطقة مع استمرار إرسال الطائرات إلى المنطقة. وربما قد يكون هناك خيارات لا أحد يريدها، مثل استخدام الخيار النووي التكتيكي. نعم هو وارد، ولكن ما هي احتمالية استخدامه لا أحد يعلم. ولكن هنا يكون العالم قد دخل في مرحلة جديدة بالكامل. أحبائي، المشكلة الحقيقية يعني هي كل هذه الخيارات ليست حلولا، بل قد تجعل الأزمة أكبر. وبالتالي الحروب لا تدار مثل الانتخابات، لا يوجد موعد نهاية ولا يوجد سيناريو مضمون. وبالتالي أوراق كثيرة، لكن كل ورقة تحمل مخاطرة ضخمة. وفي حال لم تنجح هذه الورقة بإضعاف إيران
يمكن قول دفع الإيرانيين إلى طاولة المفاوضات، فإيران يعني كما قلنا ليست دولة ضعيفة كما تقول الاستخبارات وغيرها، والصراع لم يعد مجرد ضغط سياسي. نحن أمام لحظة هامة، إما تهدئة أو تصعيد قد يخرج عن السيطرة. لا أحد يعلم كيف تكون مخارج هذه الأمور، ولكن برأيكم هل سيصعد ترامب أم يعود للتفاوض؟ أتمنى من حضرتكم كتابة آرائكم في التعليقات، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.